عليكم، مرحبا بكم، بيانفوني سو راشن تاع فؤاد. اليوم غادي نديرو ان بسكوي سون كويسون. نجمو نديرو ان بسكوي هذا يتسمى ان بسكوي، وثاني نجمو نديرو كوم ايطون ديسير. تبغوا ديروه بسكوي تشربوا به قهوه ولا اتاي، ولا ثاني ديروه كوم ان جور دو ديسير. فوالا نبدو. شا عندنا هذا البتي غاتو، هذا البتي بور، عندنا شويه حليب دافي مع نسكافيه. هاي وينا فرغتها هنايا وذوبتها. عندي هنايا كريم شانتيي، هنا عندي 100 غرام دو كريم شانتيي و 100 غرام 100 مليلتر دو لي فروا. طلعتهم في رحبه، صدير ان فيغ دو كريم شانتيي et un verre de lait froid. طلعتهم بيان. اون فوا كو طلعوا زدت لهم زوج مغارف ماكسون ا تارتيني، زدت لهم زوج هادو ماكسون ا تارتيني. دونك شنو نديرو كيك شوز اللي ما تشدش عندنا. بون انا جي بري هذا لو مول، نتوما اي مول عندكم ريكتون كاري رون نتوما ولا الاخر. نكتبوا لي بسكويت تاعنا دابا فوالا، نغطس هنا فوالا ونستفهم هنا في لو بلا تاعي فوالا. لو كان نكمل كاع هاد الكميه وسنلتقي فيما بعد. فوالا هاوينا كاع لا بروميير كوش جلي بيان اطاسي ودرنا كاع هنا. دونك شنو ندير، نقدب هنايا شويه تاع لا كريم شانتيي وندير هنايا هكا، يعني نفوت كاع عليهم تو دوسمون نسايسو. يجي ان بسكوي فورميدابل. ها وينا فوالا بروميير كوش، نعاودو نديرو اون دوزيام كوش و انسي دو سويت. اون كوش بسكوي نغطسوها في هنا في الحليب والنسكافيه، نديرو اون كوش تاع بسكوي، اون كوش شانتيي، اون كوش بسكوي، وسنلتقي فيما بعد. هاي وينا لا طارت تاعي، هاي درت كوش بسكوي، كوش كريم شانتيي، كوش بسكوي، كوش كريم شانتيي. درت 4 ايطاج. جاوني 4 باكي من هادو، جاوني 4 باكي من هادو. بون دونك شنو نديرو، انا فيو كل يوم باغي نديرها لولدي، شريت له هذا كريستيانو رونالدو. ها وين يبغيه غادي نلصقها هاك. انا هنا درتها في هادو لي بلاط تاع الكاطو. هنا جات شويه كبيره، دونك نوسطوها هاك. وحرزوا رواحكم بيان من تحطوها، باسكو غير تنتحط صاي. والزياده نقطعو بالمقص نورمال. فوالا الزياده هذا اللي زياده نقطعه بالمقص. حجوا رواحكم باسكو غير تشمخ سي با بون يخسرس. هذا باسكو هذا كوفريت، باش الناس تعرف هذا كوفريت سا سو مونج يتكل. فوالا فوالا الوسط ها شباب. دوك هنايا غادي نزوقها بهذا الشوكولا، بيبيت دو شوكولا. هادو البيبيت دو شوكولا كاع نزوقها. فوالا كاع لو تور. بون انا درت لي بيبيت دو شوكولا، نتوما تنجمو ديرو كوفريت، ديرو لي فروي، ديرو
tout ce que vous voulez. انا درت vu que هذه سي سبيسيال لولدي درت لا شي يبغي هادو البيبي دو شوكولا درتهم له. Voilà, c'est un gâteau facile à faire, il est très bon. شباب خير من اللي تشرو وما تجيش كيما حياه من تصنعوها نتوما. نشروها سيغت سي فري كو دي فوا صعيب كو نشرو، بصح من نصنعوها حنا ولادنا ديجا يفرحوا وحنا اونكور بلوس. هاي وين لا طاغ تاعنا رانا كملناها. هاي وين درت لها هذا تاع كريستيانو رونالدو باسكو ولدي يبغيه. درت لها هنا كاع لي بيبي دو شوكولا اوتو تور. درت لها الاولى بلا كريم شانتيي ومن بعد درت لها لي بيبي دو شوكولا. نتوما تنجموا ديروا دي فروي، ديروا اي حاجه. انا وصلت لكم الفكره وانتم عليكم الديكور. نتمنى ان شاء الله ديروها وتنجحوا فيها وتعجبكم. جيسبر كو عجبتكم. ما بقى لي غير نقول لكم au revoir et à la prochaine pour une nouvelle recette ان شاء الله. باي.